تقول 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 ما كاينش ما كاين الشفاره، ما كاين ما كاينش تويت. شوف المواطن فين عايش، الاحزاب لا تلاقوا، هذا البرلمان لا تلاقوا، البرلمان نهار اللي جات على راسو بدا التقاعد راسو هو، بدا التقاعد المواطن، المواطن كلشي هادشي. الا درنا عملية فرز غنلقاو كلشي بطال، كلشي ما عندوش تغطيه صحية، كلشي ما عندوش تقاعد ديالو، كلشي ساكن في العشوائيات. ها العشوائيات ها هما الكاريانات باللسان الفصيح المغربي، كلشي كاريان، كلشي اكواخ، ماشي كاريان اكواخ. شوف عباد الله فين ساكن الشعب. هذه مدينة عندها ايرادات من l'OCP كتعطى لمدينة جديدة، وهنايا كيعطيهم الصدقة في سبيل الله. لها تاريخ، لها تاريخ، مدينة عريقة لها تاريخ وعندها امجاد، وشاركت في الحروب من الفينيقيين الاغريقيين للرومان الفرنسيين. اخر المطاف كتجي الاكواخ، في اكواخ مستشفى سير الدار البيضاء، مقاطعه سير لمراكش، عماله سير الجديدة، محكمة سير لمراكش. هذه مدينة، هذه مدينة مهمشه، مدينة تمييز، مدينة اقصاء، مدينة محتقره، مدينة موسخه، خلاوها مهمشه بالعاني باش دائما هما حنا دايرين لنا حراسة. هذا الولد هذا اللي مات هذا اجازه في الفيزياء، اشنا هو حارس ديالو؟ هو ساكن في 5000 هكتار وانت حارس ديالو، كلب امين ديالو هو بالنسبة ليه، حارس عليه هو. واحد مجازف حارس عليه هوايا، هو شنو هو؟ بشر ما عنده والو. حيت حنا اللي نقدر كنصوتوا على الاوباش الوسخ، مناصب عندهم مجازفين. وما علاش حنا قاصديننا، علاش دايرين لينا حنا سير دير مباراة، كان عندك اجازه في العلوم سير دير مباراة باش عمرك ما تدخل لا كليه الطب لا كليه الصيدله لا كليه علوم. اش كتمشي دير القانون؟ شنو هو القانون؟ كدير كاتب عمومي دار قيطون في السنين الغربية. هادشي اللي داير، ما كاين حتى حاجة، كلشي المدارس ما كاينينش. واحد كيمشي بالعروبيه من هنايا كيمشي على رجليه، كيقولوا ما يقدرش يقرا في المدرسة، المعلم ما كاينش اي حاجة، كيدي طرف تاع الخبز ناشف وقرعه فيها اتاي، الماء ما عندهمش، مرحاض ما عندهمش في المدارس. هاد وزارة التعليم مش ليقة، هاد وزارة الصحة مش ليقة، ما كاينش عروبيات. ها هما هذا الناس صدق عليهم الرئيس، الدولة ما عطيهمش، هاد المنتخبين ديال المدينة ما عطيهمش أهمية. منتخب مشى للرباط سكن في 1000 متر وخلاه هو ساكن في كوخ، ساكن محتقر، قرية الذهب، قرية الشمسة، ما عطاش هذاك الويل كاين فين ساكنين الناس. هذه مدينة، هذه مدينة، هذه ساكنين الناس عشوائيات كلهم دايرين الكرارس. كيقول لك لاش جايين الهجرة من البادية؟ كل لقى في البادية باش يعيش ما يجيش للمدينة، يكون عنده الضوء وعنده الماء وعنده مستشفى وعنده مدرسة وعنده إعدادية وعنده ثانوية وعنده مستوصف فين تولد مرتو، كاع ما تجي على الحمار حتى كتموت في الطريق. هذه بلاد، هذه باش حنا نتخدمهم. إذا هذا الشيء ماشي غير ديال هذا في المغرب كله، ما كاين في المغرب كاملة. إذا ولاد الشعب من المغرب كلهم تيناصروا، حنا معاهم، تيناصروا، ان شاء الله غادي ننتزعوا، غادي ننتزعوا ان شاء الله. تخلص علاش حنا خاصنا تكون مجانية الاستشفاء، ما خصنا تكون مجانية الاستشفاء، خاصنا حنا ما نخلصوا حتى حاجة، نعطيو ورقة للمستشفى وندخل نتعالج مواطنة كسائر المواطنين. هما عندهم فلوس كيمشيو للخارج وكيمشيو لامريكا وكيمشيو لاوروبا كيتعالجوا، وانت يا سير هازين الكروسه جايبينك من البادية باش تعالج في مستشفى باسيل، ما كاين والو، سير الجديدة حتى تابع الجديدة. ما عنديش فلوس، انا ما خدامش، انا عندها كروسه كنبيع، لا جاي من البادية، انا البادية، انا مواطنه نجي من البادية، لانني ما ناكل في بلادي في ديك البادية. كون كانت البادية باديه ما نجيش انا للمدينة، كون كان عندي حقي في البادية وعندي متطلباتي في البادية وعندي كل شيء في البادية ما نجيش انا للمدينة، ما نجيش. البادية اولى من المدينة، ما نجيش، نبقى في باديتي وعندي كل شيء مستحقاتي، لدي حقوق وعلي واجبات، انا يا واجباتي غادي نديرها كمواطنه باي وجه كان، انا وطني حبيبي، ما غاديش نقول لا، ولكن انا خاصني انا حقي نتعب بالوطنه ديالنا. انا مواطنه، انا واعتز بمغربيتي. تحياتي. تحية ليك. وانا وطني حبيبي غالي عليا. تحية ليك. وانا يا بغيت الشعب كله يعيش في رفاهية. علاش؟ غير كبيرنا. كله مميز. احنا ما عندناش ديالي ولا وليداتنا كلنا وليداتنا. إن ساعة التعبير مهمش أفري يا كسائر المدن المغربية. علاش هي مهمشينها؟ علاش ما فهمتش أنا مدينة مهمشة. احسن مدينة، احسن مدينة ولا لا أنا علاش عندها إيرادات فينا وما إيرادات، عطاها إيرادات نعيشوا بهم. الطرقان شوفوا الطرقان منين جينا كي دايرين، صوروا الطرقان. علاش الصحافة ما تدخلات؟ الصحافة لا الصحافة الوطنية ولا الصحافة الدولية ولا الصحافة العربية، علاش قصوا الصحافة من هذا النهار هذا؟ علاش ما فهمتش أنا علاش قصوا الصحافة. مؤامرة. واش خايفين؟ مؤامرة. شنو راه غادي نهضروا؟ أنا غادي نهضر في رويطر، أنا خايف. انا حرية التعبير. أنا راه شحال.